أنيخوا ها هنا صحبي الجمال، وحطوا في ثرى يحيى الرحال. هنا الذكرى تجيء وتلتقيني، كنا إن عاد من سفر وآلة. وحيوا في تراب القبر يحيى، تحية مسلم وادعوا ابتهالا. أرب ارحم حبيبا راح عنا، ولم يبرح بنا قلبا وبالا. أصحبي ما المقام على حياة، نوى عنها أحبتنا ارتحالا. وما نفع المسير إلى بلاد، وعنها أزمع الأهل انتقالا. يقول الصحب لا تحزن وصبرا، وحزني صال في قلبي وجالا. ألا كيف التصبر والتعزي، وهذا الفقد أورثني خبالا. وكيف يحل في قلبي اصطبار، ولم يترك له يحيى مجالا. وفي عيني خيال منه باق، إذا نظرت جنوبا أو شمالا. مظلته أراها نصب عيني، وخطوات له ليست عجالا. صديقا لم يكن يحيى، ولكن أخا إن لم يكن عما وخالا. فلا شينا رأينا منه يوما، ولا قبحا سمعنا عنه قالا. إذا صلحت خصال المرء زانت مقولته وهذبت الفعالا. جمال الروح أحببنا بيحيى، وأحببنا الشمائل والخصال. جميل الروح فارقنا وأبقى بنا ذكرى تضاهيها جمالا. عصاني الدمع في يحيى، فإني أكفكفه فيزداد انهمالا. فلا تتعجبوا من فيض دمعي، فبعض الفقد قد يبكي الرجالا. وبعض الناس فقدهم مصاب، يهز القوم لو كانوا جبالا. أفقد السمع والأبصار صحبي، كمن في السوق قد فقد النعالا. أيحيا من يروح بلا وداع، سألتك فلتجب هذا السؤال. أترحل هكذا من دون علم، وتبقى في نواظرنا خيالا. وآخر عهدنا بالأمس منكم، لقاء لم نزد فيه المقالا. ألا لو ندري ذاك الأمر منكم، لقبلنا يمينك والعقالا. وأعلم ليس يرجعكم بكاء، ودمع من دماء الروح سالا. ولكن في البكاء بعض التداوي، وإن كان الشفاء أمرا محالا. فسامح مقصرا قد جاء واقبل، رثاء منه قد قيل ارتجالا. سلام الله خالقنا عليكم، ورحمة من على عرش تعالى. وآه ثم آه منك دنيا، يرى أبناؤها منها نكالا. ونرجو أن يطيب العيش فيها، ومن أخلاقها غم توالى. ونسعى في مناكبها ونشقى، كأننا لم نرى الموتى مثالا. يشاغلنا بها طلب الأمان،
فينسى المرء في الدنيا المآلة، فوجهتنا بها موت وحشر، وإن شط المسير بنا وطال خفيف خيرنا فيها، ولكن بها أوزارنا صارت ثقالة، ويظلم بعضنا بعضا كإن أمنا من عقاب أن نطال، وننسى أننا في ظل عيش، وما ظل بقي إلا وزال، إذا بدر بظلماء تجلى تناقص واستحال بها هلالا، ولا يبقى بها صبح وليل، وما لون بها إلا وحالا، ونسألها دوام الحال سفها، ومنها لا نرى إلا مطالة، خلائقها التفرق والتنائي، ونطمع أن تديم لنا الوصالة.